قلت لك اخويا في الصيف كنبان واضح بعد. تبان واضح. هاد الصوايفيه اللي فات اخويا ضربنا بالكاياك. وصلنا ضربنا بالكاياك انا واحد الدري ولاد قنايطره، حيت انا ولد قنايطره فهمت. وصلنا مشينا صافي، مشينا لطنجه. دقيقة ماشي ماشي فوق. ها زيد مشيتي قلت لك صافي تفاهمنا واحد الدراري جوج حراقين كراجعوا صلاو. المهم مشينا لطنجة فهمتي. صافي شدينا واحد البيت كريناه. سمعني معاك انا معاك. كرينا واحد البيت تما كاين. صافي مشينا بقينا كنقلبوا على الضرب، بغينا نمشيو بالكاياك هنا فهمتي. صافي وصلنا المهم مشينا كنقلبوا على الضربة. المهم بين طنجه والقصر، قصر في سيدي قنقوش. راه هو من شحال انا من الجبل وتهبط. اي سيدي قنقوش راه تما كاينه واحد الفيلا ديال حميدو الديب، راه شوية مهرسه. تما كاين واحد الويد، واحد الواد. المهم الله يسهل. صافي مشينا لقينا تما الضربة مزيانه فهمتيني. المخزن ما كيضوش بزاف باللاي وكذا فهمتي. شوية ميك المخزن تما. صافي مشينا كانت ديكاتلو ديك الساعة، ديكاتلو كانت مدايره التخفيض في الكاياك فهمتي. خدينا الكاياك ديال 3 ب 2000 درهم. 2000 درهم دارت التخفيض ديك الساعة ال solde. صافي وخدينا قدافات. قدافات خديناهم بوحديتهم ثاني، خدينا جوج قدافات، خدينا جوج قدافات ب 1000 درهم. ومشينا مشينا واحد السوق تما كيعمر في طنجه، مشينا كيبيعوا واحد حنا خدينا 3 قدافات فهمتي. قدافه وحده خديناها من واحد السوق كيعمر فهمتي تما في طنجه، حاطه. قلنا له شحال اخويا هادي، قلنا نتوما باغا نتحارقوا ياك، قلنا له ما كرهناش فهمتي. قلنا ديوا فابور، عطانا فابور قدام. سمعني معاك. صافي عطانا مشينا. المهم مشينا للدار قلنا كلشي. دابا نصيفط فيديوهات تصاور ال sac ديال اللي كيديروا فيه الحوايج فهمتي. هذاك ال sac درنا فيه الكاياك، درنا وساده في الكاياك فهمتي، وركبناه في الطوبيس باش ما يعرفناش المخزن فهمتي، يعرفنا خدام ولا شي حاجة. المهم درنا سلسلة تما درقنا الدنيا، مشينا طلعنا في الطوبيس قطعنا الدينا، وصلنا لل barrage. ملي تخرج من طنجه كاين واحد ال barrage ديال الطريق القصر صغير، تخلعنا فهمتي. قلنا يشدونا يقلبوا الطوبيس كذا يلقاو المخزن فهمتي. صافي حبس بقى شي 5 دقائق ما طلعوش فهمتي، ما طلعوش قلبوه. صافي زدنا قلنا الحمد لله. المهم وصلنا بالليل 12 ديال الليل، ديك الساعة 12 ديال الليل. صافي وصلنا هذاك ديال حميدو الديب، هذاك القصر المهرس، دخلنا فيه كوانينا تما، نفخنا الدنيا فهمتي. نفخنا الدنيا تما حيت داك قريب للبحر فهمتي. نفخناها بقينا واحد الدري المهم خرج قلب شاف المخزن فين كدا هادي فين مريض، وكاين واحد الواد فهمتي. دابا هبطنا مع الواد، والواد فيه الادغال فيه الكرام والتجار فهمتي. بقينا غادي نجيب الواد جنب الواد غاديين غاديين غاديين. صافي قربنا للماء فهمتي، حسبنا حد 1 2 3. هذيك الساعة ملي غنخرجوا خرجنا مع 4:30، 4 هكاك وشي حاجة فهمتي ديال الصباح. كان باقي ما يطلع الصباح فهمتي، كان باقي الضبابه وشوية باقي ما طايح الباش، باقي طايح الباش فهمتي. تما في الشمال شوية الضبابه بزاف. صافي بقينا غادي حتى 3 ضربنا دخلنا المخزن ما شافناش، العسكر ما شافناش. صافي بقينا كنضربو خبط خبط، ضربنا مزيان، ضربنا شي 5 كيلومتر وسط البحر. 5 كيلومتر. المهم اسبانيا بقات كتبان، بقى كيبان واحد الفرافر فهمتي، فرافر وواحد المدينة تما في اسبانيا بيوض قريبه للبحر فهمتي. صافي. صافي. دازوا علينا جوج الصياده، دازوا علينا جوج الصياده، فهمتي؟ مغاربه، جوج الصياده، حيت حنا كنا باقي ما فتناش المياه الدولية ديك الساعه. دازوا علينا جوج الصياده، داز علينا الاول فاتنا، الثاني قرب لينا، كان جايني قاصدنا، ملي شافنا دار جاب الدورة علينا، فهمتي؟ صافي فات. المهم اللي فات قلنا الحمد لله. كنا كنصحابو حنايا سميتها la marine، فهمت؟ هو ال bateau بحال la marine داير تقريبا ديال المغرب. صافي فاتنا. المهم بقينا شي نص ساعة ديك الساعة باش جازو الباطو، شي نص ساعة وحنا كنضربو، فهمتي؟ هما يبقاو يدوزو علينا الباطوات الكبار جايين من اسبانيا وغادا للقصر ديال السلعه، فهمتي؟ كيدوزو علينا. المهم دازو علينا، قلنا نوصلو غير الباطوات الكبار، صافي راه غندخلو المياه الدوليه. صافي وصلنا واحد البلاصة في البحر، فهمتي؟ الماء بقى كيهبط وكيطلع، كيبقى كيهبط بين لتحت وكيطلع، فهمتي؟ صافي بقى كيطلع وكيبقى. انا تخلعت، فهمتي؟ انا بقيت نقول الدراري، نقول بقيت في عقلي كنقول واش نقول الدراري رجعوا، واش حضرنا ديال الطريق ورجعوا الطريق اللي غنضربوا بها نوصلوا بها اسبانيا، فهمتي؟ المهم صافي هكاك، واخا هكاك بقيت كنموتيفي الدراري، فهمتي؟ نقول الدراري ضربوا ما تراجعوش. لا شنو؟ شحال نتوما؟ ثلاثه؟ حنا كنا انا وجوج معايا، هي يعني ثلاثة حنا، فهمتي؟ بقيت نقول الدراري صافي ما يراجعوش. لا المهم بقينا كنضربوا هكاك. صافي شوية شفنا la marine. انا ما كنصحابش la marine، كنصحاب من طنجه جاية كاطا وصلت لنا. صافي شفناها جايه، شفناها، صافي ضربنا الضوء، ضرب 5 كيلومتر، المعاناة كدا، دوزنا معاناة كبيرة. صافي جات وقفت لنا، حبست. واحدين كانوا كيصورونا، واحد كان كيصورنا ياك، واحد اللي حنا القنب قنب، قلنا ربطوا الكاياك، ربطنا، جرونا الدروج، طلعنا. المهم ملي طلعنا هكا قالوا لنا la carte كدا. هذيك الساعة التليفونات ديالنا، سمعني؟ معاك. التليفونات ديالنا كنا طافينهم ومدير لهم scotch و cellophane، فهمتي؟ وقالنا ملي قلبنا الشكاره كصحابه حشيش هو ولا شوف شنو كيعرف شنو صحابه، فهمتي؟ قلنا هو شنو هادشي هادي؟ عطانا مقص، قطعهم هكا، هو ياخذ التليفونات ديالنا داهم، فهمتي؟ دخلهم ديك البلاصة اللي كيصوقوا فيها وكذا، دخلهم تماكين. صافي رجعوا داونا لطنجه، دخلونا لطنجه. لقينا ثاني الكحل هاي تما الكحل شدوهم ثاني، ضربوا بالكاياك شدوهم، فهمتي؟ صافي جاو عندنا البوليس دخلونا تما، دخلونا تما في طنجه. في المرسى كتزيد شوية كتلقى les brigades ديالهم، فهمتي؟ ديال المرسى نيت دخلونا تما، بقاو يسولونا، فهمتي؟ فهمتي؟ دخلونا، قالوا لنا نتوما مين؟ قلنا لهم من طنجه. قالوا لنا خليتو سبعة البحوره وجاينا لطنجه، خليتو طنجه، حيت قلنا لهم من قنيطره. شحال من البحر بالكم طنجه جو تربجونا حنايا هنا في طنجه. قلت لهم بلاتي، قلت لهم انت من القنيطره؟ حنا من القنيطره، حيت عطيناهم ديك الساعة التليفونات وخداونا la carte ديالنا. قالوا نتوما من القنيطره وجايين لطنجه باغي نلعبوا معاكم. الله فيكم. لا ما ضربوناش، والله ما ضربونا. هذيك واحد خونا في la marine قلنا شوفوا، قلنا دخلوا عندهم ما ديروش راسكم فيكم الصلابة وباسلين، فهمتي؟ دووا معاهم باحترام، واخا يدعيروكم ما تدوش معاهم، سكتوا، فهمتي؟ صافي هكاك. المهم خدينا الهضرة ديالو دخلنا، واخا كيبغي يستفز فينا ويبغي يعايرنا وكذا ما كنردوش عليه ولا كنبقاو ساكتين. صافي قلنا انا هو الدين ديماكم ودخلنا تماكين. واش قال لكم؟ قلنا انا نوري الدين ديماكم، خلعني، فهمتي؟ صحابي يدخلونا يصالحونا، المهم دخلونا ما صالحوناش. صافي كيسول واحد بواحد، فهمت ولا لا؟ كيسول واحد بواحد، سمعنا غير طارق؟ معاك. كيسول واحد بواحد، دخلوا واحد الغرفة فين كبيرة وكذا، فهمت؟ دخل واحد الدري كبير علينا عنده شي 22، شي 22 هكاك، فهمتي؟ قال له شكون عطاكم فلوس ديال الكايا، فهمتي؟ قلنا له خدمنا عليه وجمعناه، فهمتي؟ قال له شنو كدير في الصنعة ديالك؟ هو كان صباغ وكذا. المهم قال له هكا، قال له شكون اللي عطاكم الفكرة ديال الكاياك ومن شريتو؟ قلنا له شرينا من Decathlon الفكرة ديال الكاياك، جمعنا بثلاثة وشفناها في المواقع التواصل، في اليوتيوب، فيسبوك، فهمتي؟ شحال من واحد مشى بها، سهل لي ربي، وقلنا نجربوا حظنا، فهمتي؟ قال له صافي، قال له غوش غوش عليا انا. المهم دخلت هكا، قال لي شنو سميتك؟ قلت له كذا سميتي وسام. قال لي شنو كدير في حياتك؟ قلت له باقي كنقرا، فهمتي ولا؟ قال لي انت باقي كتقرا وباغي جاي هنا باغي تموت؟ وانت باقي تقرا النيت؟ اه، ديت الباك انا بحال ديت الباك هاد العام. فهمت. وقال لي انت دابا مادي الباك وجاي باغي تموت، فهمتي؟ قلت له الظروف وصافي. قلت له حنا حلم ديالنا نمشيو لاوروبا، بغينا نمشيو، ما باغينش نبقاو هنا وهادي صافي. وقال لي قال لي شكون اللي قال لكم هاد الفكرة؟ اتفقنا حنا، فهمتي؟ ما باش ما تجيش الهضرة كي واحد كذا وهوك واحد هكا.